السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وعذرونا المنقطع عليكم صار هواي، فوق ال6 اشهر. اليوم جبت لكم خانات شغل درجه اولى من النجار محمد، راح اشوفكم اياه والاسعار جو السوق، تفليش شكو واحد، شكو نجار راح اخليه اليوم يبيع انشائيه ويفتح انشائيه. تعال اشوفكم الشغل الجديد اليوم. طبعا حارة تقتل كتل، بس هذا كله يهون لكم. راح اشوفكم خانه خانه واشرح لكم عليهن اني وابو جاسم النجار، هذا مال النجار مالتنا. شباب، تنويه قبل ما تطبع المقطع الفيديو وشوف كل شيء، انا راح انشر لك اياهن. انا مو نجار، النجار هذا يمي وراي، احط لك الارقام مالاته، تتصل عليه واتساب، ها انت بعد يمك تليجرام، هذا رقمه وانت يمه. انا لا تطب لي على الخاص على الفيس مالتي، انا رجال انشر لك. مجرد أنشر. مكلف بالنشر الولد. مكلف بالنشر. عندك اي شيء تقدر تتصل على علي الارقام انا مالته. أرقام، عندي ثلاث ارقام، عندي كورك واسيا وثير. هاي بعد ما عندكم حجه، طب له على الواتساب. الواتساب مفتوح 24 ساعه، عندي نت 24 ساعه. عندنا نت 24 ساعه، طب. مفتوح. وش اشرح لك على الخانات ايش قد اسعارهم وجت هاي، السعر يصير يمك والحجز يم ابو جاسم، انا ما علي بالحجز. بس ولا حد التوصيل مو يدخلني وراح اشوف كم ولا التوصيل مو مجاني. ها تنويه، التوصيل بفلوس مو مجانا. بغداد 10. 10,000 دينار، وين ما تريد ببغداد. حسينيه 15. اكو مناطق قريبه عنا يجوز نسهلكم بالسعر. الحسينية ايش قد؟ 15. 15، الحسينية 15. المعامل 20. المعامل 20، يعني هاي حيل بعيدة علينا. اي محافظة موصول. أي. موجود. بعد عندنا يا منطقة هاي اسمها قلنا؟ هاي حسينيه. على طريق الكوت. هم 20. ب 20، يعني هذه المناطق حيل بعيدة 20، وانت خابره وشوف قل انا بهالمنطقه وقل لك هالقد بس تكلف كربلاء هاي. لا، انا نوحد احنا بس أي. داخل. المحافظات بس المحافظات كل من محافظة وسعرها. بس مايه 20 مساكن. بس مايه 20، هي احنا ردنا نعرفها. أي. هاي هسه نجي نشرح لكم على الخانات. شباب، هاي خانه نبدي باول وحده، هاي خانه ام الثمانية جرارات، شوف جرارات سرقي، خشب كله جديد روسي. هذا سيم باع مربع، اكو مربع مو حيل خشن، هذا وسط. ناعم. الناعم هذا باع، هذا شوف هذا هنا المربع الكبير وباع هذا المربع الناعم، هذا انعم من هذا معلف. واي اشكال بالخانه. ها واي اشكال بالخانه، وهنا اضربها دفره دفرتين، اذا صار بيها شيء اصعدك فوقها وخليك تقمز. الخشب هذا المعاكس 4 ملم مو؟ 4 ملم. 4 ملم، جرارات يدات اللي تعجبك شوفها هنا، لا ما تعجبك لا تاخذها. موجوعه بيد السائق. تريد تجينا؟ هلا بي. تريد حجز؟ هلا بي. توصيل عده بفلوس. هاي سعرها 175. 105. شباب، هاي تنباع 200، المتابعين. لك المتابعين. 175، لان هسه عندنا مال اربعة سعرها 100، هاي 175. عندنا هاي الاخ، هاي ام الخمسة مو جرارات، هاي بدون جرارات، ام الخمسة معلف، معلف جام سرقي spring، هذا عندك معلف جام. شوفوا شباب، هذا شغل جديد، هاي سعرها 90,000. يس قال لي محمد 100، قلت له لا، المتابعين، انا لأن وياي متابعين يعرفوني على القناه. بعد بيها مجال. احنا اليوم ننزلكم بالاسعار. انا اليوم جاي اتعامل وياك، قال لي حتى محمد يقول لي جنن جاي تتعامل انت تشتري لهم، قلت له لا، هذول متابعين ما طول اشتركوا بقناتي وتبيع لي ما يشترك بالقناة مالتي لا تنقص له. شباب، هاي ام الخمسة سعرها 90,000، وعامل على الاسعار وشوف. نجي لمن؟ هاي ام الاربعة معلف، ايش قد سعرها هاي؟ 60. 60,000. هاي ام المعالف. شباب، تنويه، شوف هسه هاي ما بيها مي، هاي ما هاي بيها مال مي، وقافه مال مي. هنا الاخ ايش طلب من عندنا؟ طلب من عندنا يسوي طوافات. هنا بدون طوافات، فانت حسب الطلب تريدهن نسوي لك اياهم نفس السعر كله 60,000. هذين بعدين شباب موجودات، وهذا كله مشتغلينه. قلت له حتى نوهت عليه ابو جاسم، قلت له اشتغل حتى شنو؟ انشر. انشر لك، يعني بسرعة اللي يحجز لازم يشتري ما ينتظر. ثواني هي. عندنا هاي ام الثلاثة، هاي مجرات. مع المجرات ومع هاي المجرات مال الولد جالس جاي يشتغل بيه، بس انا وقفته. وعندنا هاي وحده هنا ثابتة ام الاربعة، هاي ام الجرارات سعرها 75,000. نجي هنا ام الستة، ام الستة شنو هاي؟ جرارات، وكل جراره لها واحد، وهذا معلفها وهذا هم معلف. معالفها. هذا عندنا بيهن شكلين، هسه شوف كم هذا الشكل الاول سعره ايش قد؟ 120,000. هو نفس السعر ما غير الأسعار. 120,000، هذا سعره 120,000. هم 400. عندنا هاي ام الاربعة، هاي. مال زواجل، خاصة حتى شوية ارتفاعها عالي. شوف شباب، هاي معلف سيم، هذني وقافات حسب الطلب، احنا هاي مسويها. هم يسوي لك رف، يسوي لك رف عادي، ماكو اشكال. هاي سعرها 100,000. هاي ام الثمانية هسه راح نجهزها لهم. نفس الشيء. عندنا هاي ام الثمانية مو جرارات. عاديه. عاديه. هاي ام الثمانية عاديه، بيها معلف، سعرها 100,000. هاي تدرون بيها، احنا دائما ننشرها. وعليناها. ورفعنا الارتفاع مالتها، كانت 40 صارت 45. هاي ابو جاسم، تفضل ويانا اشرح لنا حتى يشوفوك همه. السلام عليكم شباب. هذا النجار. على راسي. واي غيره يجي يجيب لك ما عندنا. والسائق مالتي حسين، الا حسين يلا يوصل، اكو عالم. عندنا السائق هو الخاص مالته. حسين. وحسين الولد. وبعد وشباب، راح اقول لكم سالفه، الارقام اللي حاطن هن ذني، غيرهن ماكو. اكو عالم جاي تحضر اموت على غير صفة بيها. صحيح، هاي شفناهن. يقول لك احنا النجار محمد وتوصل خانه. وتجيك يجي خشب وباع. شباب، احنا قدامكم باع الخشب، خشب كله جديد شباب، هذا الخشب كله جديد، اذا مو جديد تعال مرجوعة، رجعها. خانه مرجوعه. خشبنا مرجوعة. كله جديد شباب، الخشب كله جديد. مرجوعه الخانه. كله جديد وشغل درجه اولى. هذا باعوا له شباب. الحمد لله، صار له عمرك شغل هاي الشغل. هذن هاي سعر الوحدة على 100. نجي هذا عندنا شغل يختلف، سعره له معلف جام، سعرها ايش قد؟ انا بعد ما مكملها. سعرها جت هاي؟ 100، 110. هاي سعرها 110، هو قال 120 وان 110 جماعتنا. هذا بعدها هم بس معالف يكملن، وهاي همه جرارات، هاي من ثلاثة. هاي ايش قد سعرها؟ هاي نفس السعر، 120. 120، 120. نجي هاي ام الاربعه، هاي تفصال شباب، هاي تفصال يعني يسموها رقم شو يسميها، يعني حتى البلاويد مالته هنا اقوى. ذا نشوف شباب. هذا المعلف جام. معلف جام. توخرت تنظف الطين يا كل. شوف شوف. شوف الترتيب. باع الترتيب شباب. سرقه بال spring، يدات كلها هاي. هاي ام ثمانية تكوين نفسها، شباب. نفس الشغل مال هاي. هاي مثل ام الجرارات بس مو جرارات. ايش قد سعرها هاي؟ 70,000. هاي سعرها 70. انا بداية. عمي 100 و130. عمي والله بلاش. شوف شوف شلون معدله مرتبه والله. سعرها 70,000. انا معمل. بابا، هاي الثانية هي وياها اختها، هاي هم ب 70، يعني اثنيناتهم بيش تحصلهن 100، 140. تعال على هاي، شوف الضيم. هاي بيش؟ هاي هذا 50. الموديل القديم مالنا. هذا ب 50. ام ال 50,000. ما صعدنا احنا. احنا هذا بدنا نلغيه، بس اكو ناس تطلبه، يعني احنا شوي طورناه معالف وش اسمه وغيره، معالف جام. هاي ام ال 50,000. بس هسه المرغوب ام الجام. شوف شباب، هاي ام ال 50 وهاي ام ال 60. ام 60. هذا حتى الخشب مالها يصير امتن وعرض. انت شغل درجه اولى، وهاي درجة القبلة. أولى. القبلة ما حيشتغل، امانه الله ورسوله ما حيشتغل شوف. القبلة. تعال ها تعال. سير. خلينا نشوف بعض القبلة ما شوف. سير. شباب. سير، لا مو سير، مرجع. شوف. والله. هذا صبعي هاك سنتيم، يعني هذا سير ويشرح. يعني شباب، احنا قبل ما نحطها مثل هاي، شلون عندنا قبلمات هاي العاديات. لا، هاي خلينا نشوفها، احنا نشوف القبلمات العاديات. هاي مصاص. احنا ما نخلي قبلمه عاديه، اذا مو سير ومشرح مرجوع، اذا مو سير ومشرح مرجوع. شباب، شوفوا الخانات وكلها جو السوق. هسه اعطيكم الارقام مالاته تتصلون عليه، محمد النجار. أوه، هاي القبلة ما باع القبلة ما نشوف شباب. على مو سير مرجوع، على مو لوحة 16. لا، اريد للعاديه، شوف بين الفرق هاي والعاديه. العادية ما عندنا، ما يشتغل. ما عندنا، ما يجيبها. شغلها حرام العاديه. يعني العادية شايفه انت، اذا يروحها مي تقفع. كرتون كرتون. كرتون. احنا ما شاء الله، شوفها شوفها، خشبه عمي خشبه. هاي العاديه، هاي العاديه، هاي صورها هاي. هاي العاديه. شوف عندنا هاي عاديه. هاي العاديه. شوف هاي العاديه، هاي اذا لقيت، شوف حتى عادية ايش هي، حتى امتن من العاديه. هاي اذا لقيتها هيك رجعها. دقيناها واستحرمناها هاي. اي. دقيناها. هاي راح يسوي يرجعونها يشلعوها يسووها من جديد. يا ولهنا انتهى مقطع الفيديو. لو عندك بعد شو اسمه المسرح هذا البرج. بصراحة. انا اشوفكم شباب، المعمل احنا متنا من الحر، كله على مودكم شباب. انا عبالي يوم طلعهن برا. شوف شباب، هذا برج، شوف بيش يبيعونه دول اللي على الفيس، بيش يبيعونه؟ والله 130 واحد يقول لي انا. 130 و200. ابيعها ب 75. 75 ال PRC، الطبقة مال ال PRC سعرها الوحدة ب 7000 دينار. متابع يعني احمد، انا ما شوف. شوف باع الخشب، باع الخشب، شوف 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 الخشب. ولا مو كله صاج جديد. ما ياخذه. وهاي فوق صاج. هاي راوي راوي. لا مو صاج. تفليش هذا، باع شلون ترتيب، مو خشبه فوق خشبه ويقول لك مردي، وهذا باع شلون مصفط ومرتب. حتى لو يريد يدق رفوف ادق رفوف. وباع الارتفاع عم، هذا الشبر، انا شبر كبير، شوف هذا ارتفاع بال 40، بال 35، 30 شغل سنتي. درجه اولى ما مو 20. وإذا تريد الارتفاع اقل هم يسوي لك ارتفاع اقل، بس هو سوى لك اياه ذني حتى الطير ياخذ راحته. هذا مسرح، لا طير يتعارك ولا ينقرب براس، هذا مال فرخه. موجود المحل الثاني. سعره ايش قد هذا؟ 75. سعره 75,000. ما صعد على العالم. شوف شباب، سرقي يده كامل، عم بلاش هذا ببلاش. ما يعجبه مرجوع. واذا ما يعجبهم مرجوع، بعد شو يردون؟ شوفوا هذا البرج، وهذا عنده شغل، هذا شغل هم جديد ان شاء الله. ان شاء الله اليوم يعني يرتبون به هاليومين ثلاثة يكمل. يا شباب، العدة يحجز، مكانه بعيد يحجز. يحجز. عندك ارقام، احط لك اياها هسه، احط لك الارقام واتصل على محمد واحجز يمه. يلا لهنا انتهى مقطع الفيديو، وجاسم قدام. تحياتي. بعد شردون. متابعينك عمي. يلا في امان الله شباب.